السلام عليكم. صار لي فترة مش عامل حلقات من 50 طيفا من العرب، وهديك اليوم كنت متجمعين في بيت حدا من أصحابنا وقاعدين عم نفطر الصبح، ودار بيناتنا حديث ونقاش على مواضيع كتير كانت مهمة، فحطيت الكاميرات وقعدت أصور. وكان أول موضوع تناقشنا فيه على الخصوصية بين الأزواج. بهذه الأيام وبهذا العصر اللي احنا فيه مع التطور اللي صار على الإنترنت، كل واحد صار عنده حسابات بالسوشيال ميديا، فيسبوك، تويتر، انستغرام، سناب شات وغيره. هل يحق للأزواج أنهم يتفقدوا الحسابات تبعت بعض والمسجات اللي بتوصل لبعض سواء كانت على التليفون على السوشيال ميديا، أو أنه لازم يكون في بعض الخصوصية بيناتهم؟ بدي اشيك موبايلك مثلا، اجتك مسج او بدي اشيك الايميل تبعك، والعكس طبعا انت بتقبل اللي رح يخلق مشاكل. ولازم يكون انه ايه بوث واي. لا مشاكل المفروض يعني اذا بس ايه انه ما بدي يكون ما مفروض انه انا بدي بحبس وهيك بس ما يكون سايلنت و there is passcode ما بيعرفوا. لا you really have to know his he has بس to show you انه everything is okay. رح تصير مشاكل. الناس بتعرف انه انا افتح الواتساب. انا متاكده انه ما في بنت ما بتعرف الباسورد تبعها، هي اذا ما رح تعرفه ليك انت اذا حتفتحي الموبايل حتلاقي بلاوي. she will try and find a way and she will especially اذا كان مثلا بلوجر قد ايه بيجيكي مثلا كومبلمنت يوصلني بس لو شافتهم نفس الشيء حتعمل له مشاكل. بجوز لا اما اذا انت عسيت تليفونك سوري خطيتك فتحته هي عادي لازم يكون عندك ما في مشكله وات شيء ما في مشكله، بس ليلى هي بتجي تعب بدي شو ما لا هي ما حلوه. بس اذا انت مثلا قلت لها انه بعت لي مسج لهالشخص وات ايفر افرضيات لازم بس هي هلا انت انه بيكون بالحمام بدق الالارم ولا بدق التليفون جيبي لي عادي بس عم لك بتعتمد على شغله. طب واذا هي وصلها شيء مثلا او وصلها شغلات هي باينه كثير انها هيك فيري سيكريتيف انها مخبيه على شغلات. لا مو سيكريتيف something else ما خص الموبايل وقتها ما في تراست ايشوز. حسب البيت نرجع كله انه هي اذا انت بتشيك يور فون عم تشيك بيته. السؤال هو هل انت لك حق انك تشوف الموبايل تبعه وهو له حق يشوف الموبايل تبعه؟ لا بدون موافقته لا. لك شيء انا برايي للاسف بهالايام ما عاد له حق. ليه؟ قبل كان ايه بس هلا لانه في سوشيال ميديا عم تخلي العالم تتصل ببعضها كثير بسهوله وكثير بسرعه. ما بدك تكوني بتعرفي الباسورد تبعك. ايه فرح بس انت بس كم كومبلمنت تجيك انت بالنهار؟ بيجيها بس هي بتعرف this is what he does. بعرف بس عم لك يمكن تقول له هي شفتها هذيك المره لما كنا قاعدين حاكتك معناتها في شيء. والله it depends on him and how he handles things with it. Exactly. بس عم اقول لك انه ممكن تخلق مشاكل، ممكن تكون معصبه منه، ممكن هي هلا بتخلق له مشكله. انا برايي اذا ما في شيء تخبيه، اذا ما حدا عنده ما في شيء يخبيه he has to give you your password and this is up to you if you want to look it up or not. اما هو خبي الباسورد شو بدك بقى؟ وماسك التليفون الباسورد مع كم بنت عم تحكي معناتها انا ما عندي مشكله اعطي الباسورد عم لك بس ما في داعي تمسك الموبايل وتشيك. بس بلاوي ما انا اذا بتفتحي Why does she have to come and check؟ بلاوي بشيل اذا وصلنا لدرجه she has to check. انا ليه خليه يعني ليه ادخله السكشن على الفاضي؟ ليه يفكر الانستغرام انت بتأرجيها هو ما يشوفه عم تصور It's my choice. If I don't want to show it, it's my private life. انا مع شادي بهاي القصه، انا معك مع شادي بهاي القصه انه انت لك خصوصيتك وانا لي خصوصيتي. ليش بدنا نقعد نطلع على اغراض؟ لازم يكون في شيء خصوصي شوي مشان كمان الثاني يتحرقص، يعني مو يكون في شيء مكشوط. انت مشكلجيه. الفكره مش حرقصه، الفكره انه في واحد له خصوصيته بس مش اكثر، مش ضروري انزل يعني تحت جلدك واشوف. هي مرحله رح تستغربوا انه انا بعرف ناس كتير لحد اليوم
بتشاركوا في حسابات السوشيال ميديا، الفيسبوك والانستغرام. فالرسالة اللي انت بتبعتها لصاحبك ممكن تكون مرته شافتها، او اللي انت بتبعتيها لصاحبتك ممكن يكون زوجها عم بقرأ الرسائل اللي انت عم تبعتيها. وانا بصراحة بشوف هذا الموضوع غريب جدا. يعني في بعض الخصوصية لازم تضلها بين الشركاء، لانه مرات في احاديث بتصير بين البنات او احاديث بين الشباب، انا ما بفضل انه مثلا زوجتي انها تشوف هاي الاحاديث، او البنت ما بتحب انه زوجها يعرف عن هاي المواضيع اللي بتحكي فيها هي وصحباتها. فمجازا انا بحكي انه دائما لازم يكون لكل زوج ولكل زوجة لهم خصوصيتهم، على اساس انه يكون في احترام، وما يتحول هاي الخصوصية الا انها تصير سرية، وانك تصير تخبي مواضيع لازم الشريك او الشريكة تعرف فيها. جايز في شو بكاليفورنيا اسمه واتس اون يور فون. ما بدنا هلا حكيتك يا بتمسك وحده التليفون وبتقلب وبتعمل وكل ما بتخليها تعمل شغله بتدفع لك مصاري. هي قرايتك تعمل الشو مهم. And imagine the things that people think it's normal وهي بتلاقيه مثلا conversation مع الام whatever انه انا رح text your mom this اذا قال لها اوكي مثلا فما كثير من الايديا. بس anyway اللي كانت عم تحاول تحكيه فرح انه بهذا البرنامج بكشف انه في بعض الاحيان انت بتكون مرات قاعد عم تتواصل مع حدا، عم تحكي بمواضيع وعم تحكي باشياء مش المفروض انك تكون عم تعملها وعم تحكيها ومعتبرها انه هي طبيعيه، وبتتفاجأ بالاخر شريكتك او انت شريكها كيف انت كنت عم تحكي مع هذا الشخص ومفكر انه هذا عادي. مين هذا الشخص اصلا؟ من امتى انت بتعرفيه؟ او نفس الاشي طبعا بين الشاب وبين البنات، او بين الشاب وبين امه بعض الاحيان، او بين اهله على سبيل المثال. بس هي ما كانت عارفه تعبر كتير منيح عن موضوع البرنامج. الخصوصية مطلوبة، ولكن إذا أنت حسيت حالك أنك أنت عم بتخبي وهي عم تخفي عنك شغلات، معناته في خلل أوريدي وفي مشكلة بيناتكم في العلاقة تبعتكم. إذا تحولت من خصوصية لسرية معناته صار في عدم ثقة بين الأزواج. يعني في شو زي هيك ايه كان بلش هيدا بالشو تبع هيدا الايديال. عرفته يعني بالاخر انا وشادي متفقين انه هي خصوصيه. مين كمان متفق معنا بهذه القصه؟ انت كمان 100%. انا ايش بدي اقوله انه اذا انت شاكه بشيء ما في داعي تروحي لتفتحي تليفونه لتشوفي، فيك تساليه مباشره. واذا حسيتي انه هو عم بكذب او في عندك كذب يمكن ترجعي تقولي له انت عم تكذب او في شيء. ليش تروحي بدون تلفي؟ ما هو الكذب ملح رجال يعني دايركت. مش في من اول. اسمعي انت عندك مشكله. انا ما عندي هيك شيء مع خطيبك. ليه عم تقولي حرام؟ لانه هيك يعني معروفة. ما بيقدر trust than any guy you're with. ما يعني ما في شيء اسمه اصلا ultimate trust. You have a very bad experience. لا بدك انت لحالك تغطي. هلا انت اليوم مع رفقاتك، برايك رفقاتك بيقول لك كل شيء complete honesty. كل يوم في كذبه باي حديث بين شخصين عاديين. كيف اذا شخصين مثلا متجوزين او فرح انا اليوم بكذب عليك كذبه والعالم بتكذب. كذبة can be small كذبة يعني. ايه يمكن اقول لك انا تحت بالباركينج بس انا لساتني ما طلعت من بيتي. هي كذبه. انا هلا عم اقول لك اياه انه هي بين كابل ولا هي بقى هذا موضوع ثاني. لا بالعكس هذا موضوع ثاني. بأنا وكذبان. لا عم اقول لك انه انا بنتبه على الكذب، سو بعرف امتى العالم بيحكوا اونستي امتى كذب. حطيت حالك بتحطي نفسك في مواقف بايخة. لو بدي كذب بقول لك انا عم كذب. I wouldn't be scared. يعني انت دائما مثلا انا بالباركينج بس انت بتاعتك بالبيت لا ولا ايمان. لا يا اخي اصلا سوري يعني بس انت عايشه بغير بلد. لا توت. ايش رايكم بهذا الموضوع؟ لازم حدا انه الرجل يكون عنده ثقه بمرته ويخليها تفتح كل شيء، وهي نفس الشيء تخليه يفتح الموبايل تبعه ويقرا كل شيء. شاركوا لنا رايكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناه اليوتيوب. وبشوفكم الحلقه الجاي.